لما شخص مهم بالنسبة لك يتأخر عليك في الرد فهتنزل عليك سيول من الأفكار السلبية. وأكتر 3 أفكار سلبية مشتركين ما بيننا كبشر: أولا، أنا حاسس إن الشخص ده مش عامل لي حساب، أنا مش مهم عنده علشان يرد عليا على طول، أنا مش مهم. تاني حاجة، يمكن هو بيكلم حد أفضل مني فبالتالي مش هيضحي بوقته الثمين معاه ويكلمني أنا. تالت حاجة، هو متعمد يضايقني عشان عارف إن الموضوع ده بيجنني فهو حابب يشوفني بفضل أزن وأحاول معاه. وطبعا نوع ودرجة المشاعر السلبية بيكون معتمد على درجة الاحتياج والانتظار. لو كنت محتاجه قوي الدقيقة هتعدي عليك وكأنها ساعة، ولو كان احتياجك وانتظارك نص نص فممكن عادي يوم يمر من غير ما تتكلموا مع بعض والموضوع بالنسبة لك ما يبقاش مؤثر قوي. فانت دورك عشان تواجه المشاعر السلبية دي هي انك تلاقي بديل ايجابي لأي فكرة سلبية تخطر على بالك وقتها. انا مش كافي، هو زهقان مني، لا انا عارف نفسي ان كافي وما يهمنيش ان هو يشوفني كافي ولا لا. وهكذا كلما لقيت بديل ايجابي لاي فكره سلبيه بتخطر على بالك ده هيساعدك انك تبرمج عقلك بطريقه لا واعيه، فلما تجيلك المشاعر السلبيه دي تاني هتاخد ضرر اقل شويه. ولو عايزيني اعمل فيديو عن ازاي نرد عليه وايه الردود اللي ممكن تكون تاثر فيه شويه وتخليه يبطل يتجاهلنا تاني، اكتبوا لي في الكومنتات. واخيرا وليس اخيرا، مش مهم الشخص اللي قدامك يشوفك ازاي، المهم انت شايف نفسك ازاي.